عسلامة، مرحبا. اليوم عملت recette لعشاق الكفتاجي. كان تحبوا تقعدوا معايا، جات recette بنينة برشا برشا برشا. جاي كفتاجي كيف تاع الشارع اما انظف وابن الحقيقة. Donc قصيت خضرتي الكل، حطيتها، غسلتها وخليتها تسقطر. خديت البطاطا قليتها، دوبا ما بديت تحمر هكا شوية نحيتها. خديت القراع تاعي كيف ما تراو فيه قصيته، بطبيعة الحال ملحته، حطيته يتقلى. دوبا ما تقلى بالكدا بالكدا نحيته وحطيت معاهم السكالوب بعد ما فوحته كليل وزعتر، وحطيت معاه الملح، قليته بالكدا بالباهي كيف ما تراو فيه على نار، ما شاء الله تغلي. حطيت زيد في الزيت، حطيت الفلفل كيف ما تراو فيه، دوبا ما تقلى قلبته وبعد تالي نحيتهم كلهم خليتهم يسقطروا. توا حطيت العظم، بطبيعة الحال حطيت العظم في شوية زيت زيتونة تقليو، وبعد تالي حطيتهم في صحفة باهي. وتوا خديت الطماطم، فوحتها بشوية ثوم وشوية تابل وكروية، قليتها وخلطتهم مع بعضهم الكل. وتوا كيف ما تراو فيها الوصفة جات ما شاء الله. ما تنساوش باش تعملوا لي j'aime وتابعوني.